اللهم إني أريد العمرة. اللهم إني أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني. بسم الله. اللهم صل على محمد. بسم الله. اللهم صل على محمد. اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي وافتح لي أبواب رحمتك. اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما ومهابة، وزد من شرفه وكرمه ممن حجه أو اعتمره تشريفا وتكريما وتعظيما وبرا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، حينا ربنا بالسلام. اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما ومهابة، وزد من شرفه وكرمه ممن حجه أو اعتمره تشريفا وتكريما وتعظيما وبرا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، حينا ربنا بالسلام. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.